شاط الكرة وجول. القاضية ممكن، القاضية ممكن، القاضية ممكن. بسم الله الرحمن الرحيم. لأول مرة تابعنا على القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس ولايك للفيديو. هنتكلم كلمتين بسبب اللي بيحصل في قناة الزمالك والهجوم على النادي الأهلي وجماهيره ومجلس إدارته، والكلام اللي جاله جمال عبد الحميد امبارح المتداول كده. احنا وصلنا كده لاتجاه تاني. انتوا كده بتدخلوا الرياضة في السياسة في جهة انتوا عايزين توصلوها، صح؟ جمال عبد الحميد ده هو ومرتضى منصور كانوا بيأيدوا الاخوان في حكم الاخوان، ماشي؟ والكلام اللي هم بيقولوه ده بيأيدهم اللي هم يعملوا ثورة ويخلوا العالم تنزل، واسمها ايه؟ عمال نادي الزمالك. لا، احنا واعيين جامد، ومصر واعية، ومصر هتفضل مستقرة بأهلها. انتوا شوية كلاب بتقبضوا، بالذات انت يا جمال عبد الحميد. انت بتقول احنا هنولع مصر، ورينا هتولعها ازاي. انت كلب اصلا ولا تسوى. انت ومصطفى يونس ومحمد رجب وصبحي عبد السلام وخالد الغندور والدرديري والجماعه دول كلكم كلاب، كلكم بتجروا ورا الماده، كلكم هزازين الرؤوس. انتوا ولي نعمتكم. خلي راجل فيكم، لو فيكم راجل. انا عارف اللي اهاليكم بتعاملكم زي الجزم، اهاليكم بتعاملكم زي الجزم، ماشي؟ اهاليكم عارفين اللي انتم مش محترمين، اللي انتم ما عندكمش كرامه. الكرامه دي معدومه من اهلكم، ماشي؟ الكرامه دي معدومه من اهلكم. انتوا بتهددوا مصر، ورينا هتهددوا مصر ازاي. وانا برجو من سياده النائب العام التحقيق في الواقع اللي بتحصل دي. واحنا البلد في حالة استقرار، هم دول اللي بيعملوا الفتنة، هم دول اللي بيخلوا جماهير الاهلي والزمالك يحصل مشاكل ما بينهم. احنا عندنا، انا واحد اهلاوي، انا عندي اخويا ووالد الله يرحمه، والجماعه في البيت كلهم زملكاويه، وانا الوحيد اللي اهلاوي. اضرب اخويا؟ لا، احنا نفضل نهجصم ونضحكم وكده. انتوا خليتوا الحاجه دي داخله في سكه تانية، واحنا عارفين اللعبه دي الفتنه دي اللي انتوا بتعملوها كانها ايه؟ اهلي وزمالك، وانتوا بتلعبوا بيها حاجات سياسيه. احنا شايفين اشكالكم عامله ازاي، ماشي؟ نرجو من سياده النائب العام رجاء التحقيق اللي بيحصل في قناه الزمالك، والقضاء المصري بعد ما اتغلط فيه يا ريت يتنفذ القانون على الضعيف، على القوي قبل الضعيف. ليه بقى؟ عشان الراجل ده راجل زباله، هو والاعلاميين اللي معاه والصحفيين علم زباله، ماشي؟ واحد هيقول لي انت بتغلط فيهم. ايوه اغلط فيهم. احنا شايفينهم على التلفزيون المصري. القناه دي قناه مصريه وقناه رياضيه مصريه وتبع اعلام المصريين. لما تطلع تهدد مصر وتهدد القانون المصري وتهدد الرئيس عبد الفتاح السيسي، يبقى ده فيها حاجه بقى مشكله. لا، يبقى انتم احنا بقى نقعدوا ساكتين ودول يمشوا القرار علينا. لا، هيتضربوا بالجزمه وهيشتموا عشان احنا الشباب اللي اتعلم على الاخلاق فعلا. هتقول لي انت كده لما بتغلط فيهم اخلاق؟ ايوه اخلاق، بالنسبه لهم كده اخلاق. لما اقول له يا زباله يا مهزه زي عيلتك، كده يعتبر كده انا بعامله باحترام.
الالفاظ التانية اللي هو بيطلعها على قناة الزمالك امك ومش عارف ايه والحاجات الجنسية اللي هو بيطلعها، يبقى دي احنا مفيش اخلاق. طالع تتكلم على الكابتن محمود الخطيب، جمال عبد الحميد ومصطفى يونس، يقول لك ايه الصالح ومش الصالح. انتوا ما عندكمش كرامه، انتوا طول عمركم ما عندكمش كرامه، طول عمركم بجرون، طول عمركم بجرون، ماشي، طول عمركم يتداس عليكم بالجزمه، ماشي، وجزمه اللي بيدايس عليهم انضف منكم، ماشي. عشان كده كابتن محمود الخطيب راجل نظيف، راجل مش همه اي حد، مش همه اي حد. بمعنى ايه مش همه اي حد؟ عشان هو راجل محترم. اخد حقي بالقانون، اخد حقي بالقانون. هو ده عدل ربنا. لما ياخد حقه بالقانون، حق اسرته اللي شتمت، حق الكلب اللي اسمه مرتضى منصور شتم اخته وشتم اهل الخطيب وشتم اسامه حسني وبنت الخطيب، لا ياخد جزاؤه الاول وياخد بالجزمه وبعد كده يتصالح. وانا زعلان، انا زعلان اللي في حد من الدوله بيتدخل في حاجه زي دي. انتوا عايزين العالم ما عندهاش كرامه؟ اطلع كده. لو انت راجل يا مرتضى منصور او اي حد في الدوله يطلع يقول احنا بنساعده في عمليه التصالح بين الخطيب والمرتضى منصور، عشان ده ما عندوش كرامه هو واهله، وزير شباب ورياضه ووزير رئيس وزراء اي حد. ليه؟ انت بقى سامح الكل، سامح بقى بهجة الصابر اللي هو بيشتم بجله ادب، اللي ولا اسمه جمعه اللي هربان في امريكا، العيال بتوع الاخوان اللي بتشتم، سامحهم. انت كده انت بتقول هو صالح على الاطراف، الخطيب مع ده مع مرتضى منصور. انت روخر برضه الرئيس عبد الفتاح السيسي يسامح العالم اللي بتغلط في حرم سياده الرئيس والبلد، يسامح. ولا كل واحد ياخد حقه بالقانون؟ كل واحد ياخد حقه بالقانون. احنا عايزين القانون يمشي على مرتضى منصور وعلى المذيعين اللي في قناه الزمالك. ليه؟ دول اللي بيعملوا الفتنه، واعلام المصريين الزباله، اعلام المصريين الزباله اللي مسؤول عنه جرم جبر المهزأ. افضل اقول عليه كل فيديو كده، هو فين؟ انت مستني قناه الاهلي ترد عليهم؟ قول لي بس، انت مستني قناه الاهلي ترد؟ يعني احنا نقولوا ابراهيم سعيد لما رد على جمال عبد الحميد وكده، العالم كلها شيرت الفيديو بتاع ابراهيم سعيد. وانتوا عايزين كده صح؟ انتوا عايزين البلد كلها تتلهي في جله الادب والصياعه صح؟ لا، البلد اكبر من اي حد، اكبر من رئيس جمهوريه، واكبر من اي كلب في البلد. ليه؟ البلد دي ربنا حافظها ليوم الدين، مفيش حد هيقدر يوجعها. اللي انتوا بتقولوا حد يتلاهى، لا ما تلهوش، حاسب. انت لما تحاسب وتضرب من يد على الحديد، تضرب جامد وتحاسب المخطئ، كله هيقف انتباه من صغير لحد الكبير. انت لما تسيبها جهوني كده، مفيش حد هيعمل لك احترام. هيقول لك دولة ولا فيها ريحة الاحترام، زي اللي بيتجال علينا من شعب الامارات، لما يتجال علينا من شعب الكويت، لما يتجال علينا من السعودية، لما يتجال علينا من الامارات. ويطلع واحد زبالة زي مرتضى منصور مخليينه واجهة البلد، ماشي، يشتم الامارات، يشتم السعودية، يشتم البحرين، يشتم مش عارف ايه، يشتم قطر، يشتم. فين بقى؟ فين المحاسبة؟ فين اللي بيحاسب؟ فين اللي بيحاسب؟ احنا عايزين نعرفه اللي بيحاسب مين. لما يطلع واحد زي مصطفى يونس واكل عيش وملح مع الكابتن خطيب، ماشي، ومع زمايله
مع زمايله في النادي الاهلي، والنادي الاهلي هو اللي طلعه وبينه للاعلام، ماشي، يطلع يغلط في الكابتن خطيب والنادي الاهلي، يبقى الراجل ده زباله. وده لحد يوم الدين ما هو داخل النادي الاهلي، واللي دخل النادي الاهلي بعد الكابتن محمود الخطيب لو دخل النادي الاهلي هيتحاسب الرئيس القادم. اي حد، هو ومجدي عبد الغني وهناء حمزه ومحمد عماره وسمير كمونه وكل اللي بيهاجموا الاهلي دلوقتي. ايوه انت هتقول لي انت هتحاسب، ايوه هحاسبهم. انت ما وقفتش مع الاهلي في الوقت الصعب. سيبك من الخطيب، ده اسمه رئيس النادي الاهلي. احنا كلنا كنا ورا الكيان في كل حاجه، كلنا كنا ورا الكيان في كل حاجه، في الاخلاق. النادي يوجع احنا وراه، مش عارف ايه. انتوا كنتوا تقدروا تعملوا ايام صلاح سليم كده، ايام صلاح سليم الاهلي قعد فتره واجع، ما تقدروه. عارف ليه؟ اقسم بالله كان صلاح سليم شطبكم من على وش الاهلي. بس انتوا عارفين اللي انتوا بتتعاملوا مع واحد محترم، واحد القدوه المصريه المحترمه اللي مصر تشرف فيه في اي حته يروح. انتم ما عندكمش قيمه. انت يا مجدي عبد الغني يا مجشه، يا مصطفى يونس يا خرم، يا محمد عمار يا بلاص، يا سمير يا كمونه يا فرط، يا هناء حمزه يا مرتشيه، ماشي. اهو انا بوجه لكم كده، ماشي. ليه انتوا تعملوا كده؟ ليه؟ وفي النادي اللي عمل اساميكم، اللي خلاكم لكم قيمه في المجتمع، انتوا اصلا ما كانش لكم قيمه ولا كان في حد يعرفكم، ماشي. هي المواقف هي اللي بتبين العالم اللي ورا الاهلي في وقت، اي وقت. ما الزمناش بمناصب. احنا شباب اليوتيوب اهو، احنا بنشجع الاهلي بس، ولا محتاجين منه فلوس ولا محتاجين منه حاجه. انتوا خدتوا فلوس وخدتوا مجد وخدتوا عربيات وخدتوا فيلل وخدتوا كل حاجه من النادي الاهلي. احنا اللي بيطلعوا يقولوا لجان الالكترونيه ومش عارف ايه وايه وبيقبضوا من كابتن محمود. كابتن محمود مين اللي يقبض يا اولاد المنتنه؟ هو كابتن محمود الخطيب اللي بيروح يجيب الشباب بتاعت اللجان بتاعت نادي الزمالك ويجمعهم في الصاله المغطاه معاكم ويقول لهم قولوا كذا وقولوا كذا وقولوا كذا؟ يا اولاد الكلب، عمر ما كابتن محمود الخطيب، عمري ما قابلت حد من النادي الاهلي، عمري ما دخلت النادي الاهلي. دخلته مرتين بس، مرتين مع واحد صاحبي من القاهرة، دخلته بس ايام الجيش بس، مفيش حاجة تاني. ما تفضلوش تضحكوا بعقول الناس عشان العالم فهماكم. ولما طلع واحد دلوقتي يرد عليكم زي ابراهيم سعيد، انتوا هتتكتموا واحدة واحدة. ليه بقى؟ عشان انتوا عارفين اللي هو مسموع، واحنا وراكم. احنا شباب اليوتيوب والفيس، احنا وراكم وهنفضحوكم وهنفضلوا وراكم لحد ما تتحاسبوا واحد. خلي بالكم اللي انتوا قاعدين تشكروا فيه ده زي مرتضى منصور ملهوش حسيس. يوم ما هيقلب عليك انت وهو هيخليكوا ازبل علم في البلد، هيخليكوا شحاتين، ماشي. هيخليكوا شحاتين. راعي اللي انت اكلت عيش وملح مع صديق عمرك. انا بتكلم بقى زملكاويه واهلاويه، ماليش دعوه بالصحفيين. الصحفيين دول النفاق. احنا لو جبنا لهم فيديوهاتهم، لو جبنا كده فيديوهاتهم كلها، ماشي، قبل ما يتضموا قناة الزمالك وقبل ما يتضموا الشرقاوي والفولي وشادي عيسى وناس الزياتي والجماعة دول كلهم كانوا بيشموا في مرتضى منصور وعياله. دلوقتي
حبيبنا مرتضى رئيسنا، هو ده الرئيس اللي جاب البلد كاس العالم، هو ده اللي عامل كل حاجه في البلد. هو ماشي. الفلوس بتعمي، الفلوس بتعمي. وانت بتتكلم على مرتبات، انت يا مرتضى منصور بتتكلم على مرتبات بتوع العمال في نادي الزمالك. انت تقدر شهر واحد عن اللي قاعدين هزازين الرؤوس اللي في النادي الزمالك دول تقدر تقول لهم مفيش فلوس؟ والله يضربوك بالجزمه ويبيعوك ويطلعوا يفضحوك. ما تقدرش تمنع عنهم جنيه عشان كل شويه يطبلوا له الكلاب اللي قاعدين في قناه الزمالك. وارجو من عمال نادي الزمالك المحترمين، عمال نادي الزمالك، انا عارف اللي ده اكل عيشكم، انا عارف اللي ده اكل عيشكم، واحنا عمرنا ما نموتوا من الجوع، احنا برضو شغالين على دراعنا ماشي. ما تحاولش حد يصدرك مع الحكومه عشان ما يقولكمش انزلوا وانتوا يحصل معاكم حاجه وتتضربوا او تتحبسوا. خليكوا واعيين. انا ده كلمه من ابنكم، لو في عالم شغال اكبر مني وجد ابويا وجد امي. احترموا نفسكم، ما تنزلوش، ما تسمعوش كلام الراجل ده، ممكن يصدركم على الحكومه وفي الاخر يبيعكم يقول لك انا ما عملتش حاجه، هم بيطالبوا بحقهم. انت فاهمني انت هو؟ سيبوكم، اللي بيطبلوا دول كلهم كلاب ولا يسوا. خلي بالكم من اللي بيحصل. وجماهير الزمالك المحترم اللي احنا عارفينهم، ان شاء الله ترابط بين الاهلي والزمالك، من نقعدوا نحفلوا على بعض في الماتشات مش عارف ايه كده، عمرنا ما هنوصلهم اللي احنا نتعرف. سيبوكم من العيال الفرط اللي هم بيطبلوا له دول عيال جهالة الادب، عمرهم ما هيبقى لهم قيمه. حتى في التعليقات بتاعتهم في حاجات بتاعتهم بيخلوا العالم تتريق على نادي الزمالك، ونادي الزمالك اكبر من كده، اكبر من العيال التشرد دي، واكبر من رئيس نادي مهزة. انا اشكر كل جميع الاهلاويه اللي واقفين مع الاهلي في الوقت الصعب قبل وقت الانتصار. والوقت ده عايز جماهير الاهلي في كل وقت بقى. خلاص احنا الفرقه بتاعتنا ماشيه كويس، مجلس الاداره بيعمل انجازات، الاستاد والفرع اللي هيتعمل في العالمين اللي هيبقى عالمي، هو ده انتصار لمجلس الاداره. لما الدوله توافق ب 43 فدان للنادي الاهلي في العالمين، ده انتصار للخطيب ومجلس ادارته. سيبوكم من المنحرفين بتوع الزمالك، رئيس الزمالك وقناه الزمالك، ده انتصار. احنا ورا الاهلي، ورا لعيبته، ورا ايه، بس احنا الوقت ده بقى احنا السيف والدرع النادي الاهلي، لازم كل كلمه يتحاسبوا عليها ونطلع نعملوا اشتجاجات عليها. ليه بقى؟ هي دي الضجه بقى بالنسبه لهم، وهي دي الضربه في مقتل بالنسبه لهم. اشكركم، الحب وكل الحب للنادي الاهلي والدعم للجماهير ومجلس الاداره والجهاز الفني واللاعيبه. الاهلي خط احمر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.